هاي السلام عليكم فاميلي، فيديو جديد. شعارنا اكيد اعلى النقاط بالعقل والنشاط. ابراهيم المرضي، كل شيء سهل صعيب غير البدو. والان 3 2 1 اراك البدو. ونبداو الحصه ديالنا ريزولوسيون ديكواسيون. لا كيسيون كتقول résoudre dans R les équations suivantes. Première équation هي x à la puissance 3 est égal 4. اول حاجه كنشوفها ملي كتكون عندي هذا النوع ديال المعادله باش نلقى لا فالور ديال x. كنشوف ليكسبوزون واش بير ولا امبير، زوجي ام فردي. عندي 3 بير ولا امبير، عدد فردي امبير. بوي كنشوف ريزولطا واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. عندي 4 بوزيتيف. دونك x à la puissance واحد العدد امبير عطاني ريزولطا بوزيتيف. انا خصني نقلب على هاد x ابارتيان ا لونسومبل r. شكون هو القيم ديال x؟ الاحتماليات اللي عنده 3 ديال الاحتماليات، يا اما يكون نول زيرو ولا يكون بلس لانفيني موان لانفيني، يعني بوزيتيف نيجاتيف. غادي بلس لانفيني وغادي الموان لانفيني. عندي x à la puissance 3 سي ان نومبر امبير عطاني بوزيتيف، دونك ما يمكنش يكون نيجاتيف هاد اكس. علاش؟ لانه نفترضوا انه نيجاتيف. عندي اكس على بويسونس 3، الموان موان، دونك الموان في الموان كيعطي بلس، البلس في الموان تعطي الموان. دونك سيغمون بما انه انا عندي 4 بوزيتيف، راه سيغمون اكس ما غاديش يكون نيجاتيف. مفاهمين علاش؟ لانه كان نيجاتيف، واحد نيجاتيف على بويسونس 3 موان 2 على بويسونس 3، موان 2 في موان 2، الموان مع موان يعطي بلس، سي بلس 4 بلس 4 في موان 2 غتعطيني موان 8. دونك خص الريزولطا تكون نيجاتيف. انا عندي الريزولطا بوزيتيف، اذا غنستنتج بانه اكس راه سيغمون بوزيتيف. Soit x, la solution de l'équation x à la puissance 3 est égale 4, alors x est positif. Donc x à la puissance 3 est égal 4 équivalent quoi؟ شنو غندير هنا؟ عندي x à la puissance 3 est égal 4. Rappel درناها في بروميير فيديو لا فونكسيون غاسين انيان. الا عندنا وشنو قلت لكم؟ الا عندنا لا غاسين دو ان دو اكس ايكال ايكغيك راه ايكيفالون اكس ايكال ايكغيك على بويسونس ان. ما عقلتوش ملي قلت لكم حربوا شو مازال غلط لي فيها شي واحد باش مثلتها لكم. قلنا عندنا هاد الاكس هو واحد سيد ملك مستبد وظالم، واخد ان كعبد، وهاد العبد ديما تابعوه هز عليه المظله. كيتلقى واحد السيد، واحد الملك حتى هو عادل وماشي ظالم، بحالو بحال كيتمشى عادي، ما دايرش العبيد تابعينه من موراه بالمظله. كيتلاقى شنو تيقول ليه؟ تيقول له انا قدي قدك وما دايرش العبد. شنو غندير؟ غنحيد لك هذا العبد هذا وغنهزو فوق راسي وغنعريك منه. ايكيفالون كو هو اكس ولا عريان، وهاد ايكريك هذا الملك اللي ماشي ظالم عادل وماشي مستبد هز داك العبد فوق راسو. وشرحتها لكم وعقلتوا عليها كاملين. شكون ينساها؟ حتى واحد من طنجة للقويرة كاملين عقلتوا عليها. تخي بيان، تحياتي. دونك بغيت انا اكس العبد ديالو غيهزوا لي هاد، لا عندي اكس على بويسونس 3 ايتيكال 4 هنا. دونك اكس هنا هو اللي هز العبد فوق راسو، انا بغيت غير اكس. دونك ايكيفالون كوا اكس غياخذوا لي هذا بما انه مهزوز فوق الراس هنا، ملي غيرجع لهاد الطرف غيرجع عبد هز المظله. اكس ايكال لا غاسين دو 3 دو 4. مفاهمين؟ قريناها بالمقلوب. كانت عندي اكس عريان، بغيت انا اكس بوحدو، بغيت اكس بوحدو. دونك من هنا مشينا لهنا. مفاهمين؟ دونك اس ايتيكال كوا؟ اس هي لون سوليوشن. اس كتعني سوليوشن. اس ايتيكال سي لا غاسين دو 3 دو 4. فاهمين؟ تري بيان. دوزيام اكزامبل، عندي x à la puissance 4 est égal 16. اول حاجه غنشوفها ليكسبوزون. عندي بير ولا امبير؟ بير. الريزولطا بوزيتيف و نيجاتيف؟ بوزيتيف. يلا شوفوا هنايا واحد الحاله خاصه كتكون هنا ملي كيكون عندك ليكسبوزون بير و ريزولطا بوزيتيف.
ديروا لي moins 2 à la puissance 4. نبداو ب 2. 2 à la puissance 4 c'est quoi? 2 fois 2 c'est 4. 2 fois 2 4. Le 4 fois 4 c'est 16. ديروا لي دابا moins 2 à la puissance 4 الكونجوغي ديال 2. دابا درنا 2 à la puissance 4. ديروا لي الكونجوغي ديالها moins 2. 2 الكونجوغي ديالو هو moins 2. moins 2 à la puissance 4. moins 2 fois moins 2 الموان مع الموان c'est plus هي plus 4. وهاد moins 2 مع moins 2 الموان مع الموان plus c'est plus 4. plus 4 fois plus 4 c'est 16. شنو لاحظنا؟ même résultat. درنا moins 2 à la puissance 4 عطاتنا 16 ودرنا 2 à la puissance 4 عطاتنا 16. اوكي دونك في هذه الحاله هذه انا باش نلقى لا سوليسيون ديال هاد الكواسيون هذه خصني ناخذ بعين الاعتبار ان الاكسبوزون بير والريزولتا بوزيتيف. سكيل في اكس يحتمل انه يكون عنده جوج ديال القيم، القيمه الاولى والكونجوغي ديالها. باش غنعرف نتبع الخطوات قلنا اكس على بويسونس 4 ايكال 16 ايكيفالون كوا اون فوا كتكون عندي ليكسبوزون بوزيتيف بير باردون شنو كندير؟ كنقول تندير لا فالور ابسولو. هاد لا فالور ابسولو راه هي اللي كتعطيني ديك الفكره، كتحصر لي اكس وكتقول لي انتبه راه اكس ممكن يكون يعطيك قيمه ديال واحد لو نومبر الحل ديال ليكواسيون وحتى الكونجوغي ديالو الحل ديال ليكواسيون. دونك لا فالور ابسولو دو اكس على بويسونس 4 كنديروها غير ملي كيكون عندنا ليكسبوزون بير ايتيغال 16 ايكيفالون كوا ايكيفالون لا فالور ابسولو ديال اكس. حنا كنقلبوا غير على اكس. شنو غنديروا عاوتاني؟ هاد القاعده هادي اكس هز واحد العبد فوق راسو كيساوي واحد لو متر حتى واحد لو غوا عريان. شكون اللي عراه هذا؟ راه عراه اكس، هو اللي حيد ليه داك الخدام اللي كان هز. دونك اكس قبل ما يهز هاد الخدام شنو كان؟ هاد قبل ما يهز هاد الخدام هذا وحطه فوق راسو راه كان معدي عليه هذا، كان هز المظله ديال هذا. دونك اكس بوحدو ايتيغال لا غاسين دو غون 4. هنا كان كيتبوزا هازو هذا فوق راسو، هذا ما مقيموش ردو عبد هز المظله، ها هو هز المظله ديال لا غاسين دو غون 16 ايتيغال كوا. هنا ملي كنبغي نعرف هاد القيمه هادي درناها في فونكسيون راسين انيان سهله. نبدا ب 2 وانا طالع نشوف 2 على بويسونس، نجرب 2 على بويسونس هاد ليكسبوزون ديالي هاد لوغون اللي عندي هنا. ما بديتش ب 1 راه باينه 1 بلس 4 راه كتساوي 1 ما غاديش تساوي لك 16. دونك ما كنبداوش ب 1 كنبداو من 2 انا غاديين 2 3 4 نشوف شكون غنلقاو. 2 على بويسونس 4 عطاتني 16 وكان ما عطاتنيش 16 نشوف 3 نشوف 4 وانا غادي عطاتني 16. دونك باش غنعوض 16 غنعوضها ب 2 على بويسونس 4. واش عندي هنايا؟ عندي لوغون كيساوي ليكسبوزون طير عليا المضله ما نهز عليك ما تهز عليا حنا مساويين. دونك تيغال 2. اوكي شنو عندنا هنا؟ لقينا بانه لا فالور ابسولو دو اكس على بويسونس 4 تيغال 2. القاعده كتقول ملي كتكون عندي لا فالور ابسولو ديال واحد الاكس كيساوي واحد لو نومبر، راه هاد لو اكس باش نحيد لا فالور ابسولو راه اكس كيحتمل يكون عنده جوج القيم كيساوي هاد لو نومبر كيساوي ميم طون ou le conjugué ديالو 2 ou moins 2. باش نعقلوا عليها نوريكم كيفاش. عندي لا فالور ابسولو ديال x باردون لا فالور ابسولو دو x ايغال ا 2 دو x est égal سوا كيساوي 2 ou moins 2 جوج القيم 2 ou moins 2. نطير هاد لا فالور ابسولو هاد لا باغ وهاد لا باغ نطيرها. هاد لا باغ كتمشي مع 2 كتعطينا 2 وهاد لا باغ غتعطينا الكونجوغي ديالها. اوكي هكذا باش تعقلوا عليها. ديما بغيتي طير لا فالور ابسولو واحد لا باغ تعطيها لهاد لو نومبر ولا باغ الثانيه عطيها الكونجوغي ديالو. دو باغ دو فالور. حلو حلو. ايوا حرر باش غلط لي مازال فيها شي واحد. كنبرينتي دونك اس لي سوليسيون شكون هما؟ هو 2 et moins 2. نمشيو دابا troisième exemple x à la puissance 5 est égal moins 32. شنو عندي عاوتاني هنا؟ ليكسبوزون بير ولا امبير فردي. ريزولتا بوزيتيف او نيجاتيف. دونك عاديه ممكن لانه عندك اكس على بويسونس واحد لو نومبر امبير عطاتنا ريزولتا نيجاتيف. يعني اكس شنو؟ واش غيكون بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ اكس في الاخر غيكون نيجاتيف. علاش؟
ديروا moins 3 à la puissance ولا هي نيت اللي عندنا نديروا هذه نيت عندك x à la puissance un nombre impair مثلا à la puissance 3 moins 2 à la puissance 3 moins 2 fois moins 2 moins مع moins c'est plus 4 في moins 2 plus 4 مضروبة في moins 2 هي moins 8 عطاتنا واحد résultat négatif donc راه sûrement هاد x ميمكنش يكون بوزيتيف impossible علاش 2 à la puissance 3 هيا 2 c'est un nombre positif à la puissance 3 2 fois 2 c'est 4 4 fois 2 c'est 8 ميمكنش عطاتني résultat positif هنا عندي résultat négatif donc راه sûrement x négatif soit x la solution de l'équation x à la puissance 5 est égale moins 32 alors x est négatif راه باينه حيت عطاتني ريزولطا نيجاتيف حيت ما يمكنش وكان بوزيتيف عمره ما تيعطي ريزولطا نيجاتيف البلس في البلس سي بلس البلس في البلس سي بلس ولكن نيجاتيف كيعطي ريزولطا نيجاتيف كيعطيني ريزولطا نيجاتيف باردون ليكسبوزون امبير كيعطي ريزولطا نيجاتيف لو موان في الموان سي بلس البلس في داك الموان سي موان دونك x à la puissance 5 est égal moins 32 équivalent quoi شنو غندير انا هنا تندوز هاد الموان لهاد الجهه غتفهموا غتعرفوا علاش هاني دوزت هاد الموان لهاد الجهه مي كندير لو تو على بويسونس 5 موان x لو تو على بويسونس 5 est égal 32 هاد الموان رديتها لهاد الجهه ايكيفالون كوا انا بغيت x كنقلب على غير هادشي اللي لداخل كنقلب على هادشي اللي لداخل غنطير هاد ليكسبوزون هاد ليكسبوزون x هزو فوق راسو مقيمو اعطيه قيمه وهذا عريان علاش تعرى دونك راه هاد موان اكس هي اللي عرات لينا هاد لو غوا المستبد الظالم اللي كان داير في اكس خادم وعبد هز ليه مضله وحيت حنا بغينا غير موان اكس بوحدو ما عندنا ما نديرو دونك كنقولوا لهاد الخادم اللي راه حنا مهلين فيك هنا غير رجع لان حنا بغينا موان اكس بوحدو ايكيفالون كوا موان اكس بوحدها هاد اكسبوزون غير رجع خادم وهز المضله دونك لا غاسين دو 5 دو 32 équivalent quoi x est égal لا كاين هنا واحد الغلط نو ما كاينش غلط نسيت موان x est égal لا غاسين دو 5 دو 32 وانا بغيت غير x شنو غندير هاد الاشاره موان غنردها لهاد الجهه دونك x est égal quoi موان لا غاسين دو 32 5 نسيت هنا 5 ايكيفالون انا خصي اكس كنقلبوا على اكس ماشي موان اكس دونك غندوز هاد الموان لهاد الجهه هادي غترجع اكس ايت ايغال موان لا غاسين دو 5 32 ايكيفالون كوا غنمشي نعاود ثاني باش نلقى هاد 32 دغيا نسامبليفيها عندي لا بليس عندي لو ايت ايغال 5 دونك غنبدا عاوتاني من 2 لقيت 2 لا بويسونس 5 تبارك الله لقيتها كتساوي 32 مزيان ما لقيتهاش غنمشي ل 3 كاطونا 3 لا بويسونس 5 4 لا بويسونس 5 تنلقى الريزولطا ديالها نبداو ب 2 2 لا بويسونس 5 لقيناها كتساوي 32 دونك باش غنبقى نعوض 32 غنعوضها ب 2 لا بويسونس 5 دونك عندي موان لا غاسين دو 5 دو 2 لا بويسونس 5 ليكسبوزون كيساوي لو رون طير عليا المضله ما تهز عليا ما نهز عليك حنا مساويين دونك يتيغال موان 2 نطيروا هذه غتبقى موان 2 دو اس يتيغال موان 2 وننتقلوا اكزامبل 4 وننتقلوا ليكزامبل 4 عندنا x à la puissance 10 est égal moins 5 نبداو عاوتاني بليكسبوزون بير ولا امبير 10 سي ان نومبر بير زوجي الريزولطا عندي moins 5 بوزيتيف ونيجاتيف نيجاتيف دونك عندي واحد x à la puissance واحد ليكسبوزون بير عطاني نيجاتيف ما عمرها كانت وما عمرها ما غتكون علاش حيت ديما x غيكون à la puissance واحد لو نومبر بير زوجي ما عمرها غتعطي نيجاتيف حيت لو موان فوا موان تعطيني ديما بوزيتيف موان فوا موان الموان في الموان تعطي بوزيتيف حيت عندي ليكسبوزون 10 زوجي بير دونك سوا كان اكس الا كان اكس بوزيتيف راه يعطي البوزيتيف بلس في البلس تعطي بلس الموان في الموان تعطي بلس ديما الريزولطا دونك ديما غتكون بوزيتيف الوغ لا عندي موان 5 نيجاتيف دونك ميمكنش كيلكو سوا اكس دو ار كيما بغا يكون اكس ابارتيان ار راه لو نومبر x à la puissance 10 غيكون بوزيتيف دونك اش غنقولوا
غنقول بانه دو اس لونسومبل دو سوليسيون شكون هي لونسومبل فيد، المجموعه الفارغه. زعما راه ما كاينش شي قيمه ياخذها اكس في لونسومبل ار وتعطي هاد الريزولطا هادي. ما كايناش هاد القيمه، ما كاينش شي قيمه ديال اكس تعطينا هاد الريزولطا. دونك لونسومبل اللي هي لونسومبل ديال لي نومبر اللي غيعطيونا لا سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ما كاينينش، فيد، لونسومبل فيد. نمشيو ليكزامبل 5. عندي لا راسين دو 3 de x plus 1 est égal à 0. هنا كالمي لي زوازو، ما عندي لا اكسبوزون لا والو. عندي لا راسين دو اكس. قبل ما نبدا ونشرع في الحل ديال المعادله خصني بعدا نعرفها، نشوف واش معرفه في الماط هاد الكتابه ولا لا. شو عندي هنا؟ عندي واحد لا راسين والداخل ديالها واحد نومبر انكوني. شنو قلت لكم في لا فونكسيون راسين انيان؟ باش تكون هاد لا راسين معرفه خص اكس يكون بوزيتيف سوبيريور ايغال ا زيرو. ما عمر ما بداخل لا راسين كيكون نيجاتيف. باش عقلتوا عليها قلت لكم اودي هاد اكس راه هازين عليه مضله، هاد العبد هذا هاز عليه مضله، والنيجاتيف بحال السيف. النيجاتيف سيف، عقلتوا عليها، نيجاتيف سيف. والسيف الا كان تحت المضله غيخرج المضله وما غتبقى شادنا لا الشمس لا الشتا. دونك نيجاتيف السيف عمرو ما يكون تحت المضله، يكون تحتها غير واحد لو متر كيتبوزا. بوزيتيف، عقلتوا عليها. قلت لكم حربوا شي واحد يغلط لي مازال فيها، نسى شي واحد تبارك الله، حتى واحد من طاجه للقويره كاملين عقلتوا عليها. حلو، تحياتي. دونك اكس appartient à D. D هو domaine de définition. X appartient à le domaine de définition équivalent quoi؟ équivalent بانه خص ما بداخل لا راسين يكون بوزيتيف. شكون اللي عندي في داخل لا راسين هذه؟ هو x. دونك خص x يكون supérieur ou égal à 0. équivalent quoi؟ équivalent x appartient à من 0 plus l'infini، حيت عندي لونسومبل r فيها 0 من هنا لهنايا سي موان لانفيني، ومن هنا لهنايا سي بلس لانفيني. دونك باش تكون هذه معرفه في الماط خص اكس يكون بوزيتيف، سيتادير من 0 حتى بلس لانفيني، والزيرو راه داخل، هذاك الشيء دايرين هكذا داخل. اوكي، سوبيريور او ايغال ا 0. دابا ملي عرفت الكتابه ديالي عاد نقلب على الحل، لانه علاش؟ باش ملي نلقى الحل في الاخير نشوفوا بعدا، ماشي غير نلقاه نقول فوالا راني لقيت الحل، لا، نلقى الحل ونمشي نشوف بعدا واش هذا الحل محقق لي هذا لونسومبل دو دومين دو ديفينيسيون او نو، عاد نقبلو. ما كانش محققو ما غاديش نقبلو. On a la racine de rond 3 de x plus 1 est égal à 0 équivalent quoi؟ غنحول هاد 1 لهاد الجهه غاتي عندي la racine de rond x، la racine de rond 3 de x est égal moins 1. الان غيرجع لهاد الجهه غنبدلو ليه سيني، بليس غيرجع موان. تري بيان، équivalent. انا بغيت غير اكس، باغي عباد الله غير اكس، ما باغيش انا هاد لو غون وهاد لا راسين. شنو غندير؟ اكس بوحدو خصي نعريه، نحيد ليه هاد المضله، نحيد ليه العبد اللي هز عليه المضله. شكون غيعريه ليا؟ غيعريه ليا هاد الموانزه اللي هو مالك عادل وماشي مستبد. شنو غيدير؟ غادي يهز فوق راسو ويعطي القيمه لهاد الخدام هذا ويعري هاد اكس من المضله ومن الخدام. دونك اكس عريان تيقال كوا تيقال موانزه، غيهز هاد الخادم فوق راسو، موانزه لا بيسونس 3. موانزه لا بيسونس 3 شكون هي؟ موان في موان غتعطيني بلس، والبلس في موان غتعطيني موان، دونك تيقال موانزه. لقيت الحل؟ وي لقيت الحل. دونك اكس، الحل ديال المعادله ديال ليكواسيون هو اكس تيقال موانزه. ولكن قبل نشوف بعدا واش كيحقق لي هاد لونسومبل ديفينيسيون ولا لا، واش هو داخل في لونسومبل دومين ديفينيسيون ولا لا. باش الا كان داخل تبارك الله، ما كاينش داخل اوهو، puisque moins 1 appartient au domaine de définition ولا لا. واش كيبارتي صفر بلس؟ نو، moins 1 c'est un nombre négatif. واش غندير في هذه الحاله؟ وهو في نفس الوقت الحل ديال ليكواسيون، راه الحل ديال ليكواسيون محققه، ولكن ما كيبارتيش الدومين دو ديفينيسيون. دونك ما عندي ما ندير ليه. دونك ما كاينش الحل ديال هذه المعادله، سيتادير دونك اي سي تيغال لونسومبل فيد. ما كاينش شي قيمه ياخذها اكس وتعطيني هاد المعادله تحل لي هاد ليكواسيون هادي. واخا موانزا كيحلها، ولكن مسخوط ما كينتميش لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك ما كاينش سوليسيون ديال هاد ليكواسيون. نمشيو ليكزامبل 6. عندي لا راسين دو رون 5 de 3x moins 4 est égal 2. عاوتاني شنو غندير؟
قبل ما نشرع في الحل ديال ليكواسيون نمشي نلقى الدومين دو ديفينيسيون هو الاول. x appartient à domaine de définition équivalent quoi équivalent ما بداخل لا racine بوزيتيف كيتبوزا وماشي نيجاتيف السيف يخرج ليا المضله. دونك 3x moins 4 شنو خصو يكون بوزيتيف سوبيريور ايكال 0 تيقال كوا نحول كلشي لهاد الطرف ونخلي x بوحدو موان 4 الا رجعت لهاد الجهه غنغيروا لو سين ديالها غترجع بلس 4 3x 3 فوا x كانت فوا ملتيبليكاسيون ملي كتمشي لهاد الطرف كترجع ديفيزيون دونك غتولي ديفيزي باغ 3. دونك باش تكون هادي معرفه في المات خص يكون x سوبيريور ايكال 4 sur 3. دابا عاد نمشي نشرح في الحل ديال ليكواسيون ديالي. On a la racine de rang 5 de 3x moins 4 est égal 2 équivalent quoi انا خصني نلقى هاد x. باش نلقى x نتخلص بعدا من هاد المظله والخادم ديالها. دونك شنو كتساوي هاد القيمه ما بداخل لا راسين 3x moins 4 هاد 2 هاد لو متر العادل اشنو غادي يدير غادي يعري 3x moins 4 من هاد المظله والعبد ديالها. وشنو غيدير في العبد غيتهلا فيه وغيهزو فوق راسو. دونك 3x moins 4 تيغال 2 على بويسونس 5. تري بيان. دابا شنو غندير غنحول كلشي لهاد الطرف ونخلي x بوحدو موان 4 ترجع لهاد الطرف شنو غتولي بلس 4 3 فوا x ملتيبليكاسيون غترجع ديفيزيون ديفيزي باغ 3 2 لا بويسونس 5 نديرها في الكالكول ديالي هي 32 نحسب هاد القيمه تيغال 12. لقيت الحل تري بيان لقيتو مي بلاتي نشوف واش كيحقق الشرط ديالي شنو هي بويسكو 2 est supérieur à 4 sur 3 خصنا شنو قالنا x خص باش تكون هذه معرفه في المات خص x يكون supérieur ou égal à 4 sur 3. دونك نشوفوا 12 واش supérieur ou égal à 4 oui 12 est supérieur strictement à 4 sur 3 دونك غنقبلوا ici égal 12. ونمشيو ليكزامبل اخر ونمشيو دابا ليكزامبل 7. عندي la racine de rang 3 de x moins 1 est égal la racine de rang 3 de 2 moins x. شنو غندير عاوتاني قبل ما نبدا ونشرح في لا ريزوليسيون ديال ليكواسيون غنمشيو الاول نحدد دومين دو ديفينيسيون باش هكذا ملي نلقى لي سوليسيون نشوف بعدا واش كينتميو لونسومبل دو ديفينيسيون او نو. شنو عندي x appartient à domaine de définition équivalent quoi ما بداخل لا غاسين خصو يكون بوزيتيف وما يكونش نيجاتيف السيف يخرج للمظله وما تحبس لا الشتا لا الشمس. دونك x moins 1 positif supérieur ou égal à 0 et 2 moins x خصو يكون supérieur ou égal à 0. équivalent quoi équivalent x شنو غندير انا هنايا moins 1 غنحولها للطرف هذا تولي plus 1 دونك x supérieur ou égal à 1. هنا شنو غندير ملي كيكون عندي غير x بوحدو هنايا ما فيه لا موان لا والو تيجي ساهل. ولكن اون فوا كيكون فيه موان زيكس هنا كيوقعوا بزاف ديال التلاميذ فواحد الغلط واللي هو ديما كيتعاود وكيتكرر ما بغيتوش باقي يتكرر. اون فوا كيبان لهم هنا موان زيكس كيتلفوا. كاين هنا جوج طرق انا وريت لكم جوج طرق باش نبين لنا اكس اللي كنقلبوا عليه. يا اما غنحول هاد موان زيكس هو اللي غادي نحولو باش يرجع ليا اكس غنحولو لهاد الطرف هذا شنو غتولي عندي تولي عندي 2 سوبيريور ايكال اكس كتعدي موان زيكس حولنا لهاد الطرف رجعت اكس. تري بيان. équivalent quoi انا عندي 2 هاي 2 supérieur égal à x هي اللي supérieur عليه دونك x مالو inférieur égal à 2 سهله équivalent x inférieur à 2. درتي هادي مزيان. بغيتي نتايا بغيت تخلي x في بلاصتو ما تحولوش لهاد الجهه عاد عاوتاني تردو لهاد الجهه شنو غدير موان زيكس غتخليها 2 شنو غدير ليها غتحولها للطرف الاخر غترجع موان 2. دونك اش عندك نتايا موان زيكس سوبيريور ايكال موان 2 مي حنا بغينا اكس شنو غنديرو باش نتخلصوا بهذا الموان اكس شنو غنضربوه فاش غنضربوه في موان زان باش تكون موان مع الموان ترجع بلس. ولكن ما ننساش جوج حوايج ملي غنضرب في موان زان. الامر الاول انني مادام ضربت هذا الطرف خصني نضرب حتى لهذا الطرف هذا داكشي اللي درت لهذا الطرف نديرو لهذا الطرف باش تبقى لي زينيكواسيون سينو ما بقاتش انيكواسيون. دونك ضربت موان زيكس في موان زان غنضرب موان 2 في موان 2 هي الحاجه الاولى. والحاجه الثانيه والاهم بما انني ضربت الطرفين ديال لينيكواسيون في ان نومبر نيجاتيف موان زان اشنو كندير كنقلب هاد الاشاره هادي سوبيريور ايكال 0 كتولي انفيريور ايكال 0 ما تنساوش حيت ضربتي في ان نومبر نيجاتيف. مي ملي كتضرب في ان نومبر بوزيتيف ما كطرى ليها والو. اوكي نيجاتيف جوج الامور اولا انك
ما تنساش انك داكشي فاش ضربتي هاد الطرف غضربو هاد الطرف، و ملي كيكون ضربتي في الطرف ان نومبر نيجاتيف خصك تغير هاد لينيكواسيون هادي سوبيريور ايكال زيرو ترجع انفيريور ايكال زيرو. صافي حلينا هاد المشكل. حلو حلو. ايوا حرر باش غلط لي مازال فيها شي واحد. كبرينتي شنو عندي دابا انا؟ قالك اودي لو سون دومين دو ديفينيسيون هو خاص à la fois x يكون supérieur ou égal à 1 ou même temps يكون inférieur ou égal à 2. هاني بسطت لكم باش تفهموا كيفاش غنحددوا هاد الدومين ديفينيسيون. قالك x يكون inférieur ou égal à 1، ها هو 1 x خصو يكون inférieur ou égal à 1 من 1 حتى بلس لانفيني، وفي نفس الوقت في نفس الوقت خصو يكون inférieur ou égal à 2. فين هي 2؟ ها هي 2 عندي 1 وهي 2. خصو يكون عاوتاني inférieur ou égal à 2، يعني في نفس الوقت supérieur ou égal à 1 وفي نفس الوقت inférieur ou égal à 2. تقاطع ديال هاد الجوج. شكون هو المجال اللي كيحقق لي هاد الشرطين في نفس الوقت هو كبر من واحد ولكن صغر من جوج؟ هو هاد الدومين هذا. ها هو التقاطع ديال inférieur ou égal à 1 مع supérieur ou égal à 1 مع inférieur ou égal à 2. عندي هاد القطعه هادي من هنايا حتى لهنا اللي هي شكون هي من 1 حتى ل 2، هي اللي كتحقق لي هاد جوج شروط. هاد لي زيليمون اللي كاينين من 1 حتى ل 2 هما اللي في نفس الوقت supérieur ou égal à 1 وفي نفس الوقت inférieur ou égal à 2. هادو لا ما كيحققوش، هادو كيحققوا غير الشرط ديال inférieur ou égal à 2، وهادو لهاد الجهه كيحققوا غير الشرط ديال supérieur ou égal à 1. مي هادو اللي بين 1 و 2 التقاطع ديال هاد لي دو دومين هما اللي كيحققوا ليا الشرط ديالي. دونك الدومين ديفينيسيون هو شكون؟ دونك دي ايتيغال من 1 حتى ل 2. حلو. نمشيو دابا نحلو ليكواسيون ديالي. عندي لا راسين دو رون 3 دو x moins 1 est égal لا راسين دو رون 3 دو 2 moins x. شنو عندي هنايا؟ عندي ايغاليتي ديال دي راسين انيين وعندهم لو ميم رون. عندهم لو ميم رون. اشنو غنستنتج؟ ممكن انني نقول ايكيفالون ما بداخل لا راسين كيتساواو. اتونسيون راه حيت عندي لو ميم رون، وكان كانت هنا 3 ولا 5 ما عنديش الحق نقول ما بداخل لا راسين كيتساواو حتى حيت هو لو ميم رون. دونك x moins 1 est égal 2 moins x. équivalent quoi؟ نحول لي x لواحد الجهه ولي نومبر لهاد الجهه. moins x غتمشي لهاد الجهه غتولي بلس x. x بلس x هي 2x. moins 1 غيرجع لهاد الجهه يرجع بلس 1. 2 بلس 1 سي 3. x est égal quoi؟ la multiplication الا حولنا لهاد الطرف كترجع division. donc c'est égal 3 sur 2. لقيت لا سوليوشن؟ وي. مي اشنو خصني نشوف واش هاد لا سوليوشن هادي كتنتمي للدومين دو ديفينيسيون ديال ليكواسيون ديالي. واش هاد 3 سور 2 واش كتنتمي من 1 حتى ل 2؟ شنو عندي 3 سور 2 شحال كتساوي؟ هي 1.5، هي 1 ونص. نديرها في الكالكول ديالي لا باش ما نتلفش. 1 ونص واش كينتمي لهاد المجال؟ 1 ونص كينتمي ها هو بيناتهم بجوج. دونك مزيان puisque 3 sur 2 appartient au domaine 1 2 donc راه لا سوليوشن هي 3 sur 2. دابا نمشيو اكزامبل 8. عندي la racine de rond 3 de la racine carrée de x est égal 3. قبل ما نبدا لا سوليوشن شنو غندير؟ غنصوب الديفينيسيون. ما بداخل لا راسين بوزيتيف كيتبوزا ماشي نيجاتيف سيف يخرج لك بالله. x appartient à d équivalent quoi? équivalent x supérieur ou égal à 0 positif. c'est-à-dire x appartient à من صفر vers plus l'infini. دابا عاد نمشي انا الحل ديال ليكواسيون ديالي. عندي la racine de rond 3 de la racine cubique de la racine carrée de x est égal 3 équivalent quoi؟ خصي اولا نتخلص من هاد لا راسين هادي، نتخلص من هاد المظله هادي والعبد ديالها. باش نتخلص من هاد المظله والعبد ديالها شنو غيدير هاد لو متر؟ غيهزو فوق راسو ويعري هاد ما بداخل هاد لا راسين هادي. تيقال كوا؟ ها ما بداخل هاد لا راسين هادي اللي هزا العبد هي لا راسين كاري دو اكس. تيقال كوا؟ 3 على بيسونس العبد غيرجع فوق راس هاد السيد العادل هي 3 على بيسونس 3 ايكيفالون كوا؟ شنو عاوتاني عندي لا راسين
كاري دو اكس. شنو هنا الشبح ديال لا غاسين شكون هو 2 ماشي 1. عاودني منكم racine carrée, c'est-à-dire 2 هي اللي ما كتبانش في الفونكسيون racine énième est égal 27. 3 la puissance 3 3 fois 3 9 9 fois 3 c'est 27. donc x شنو كيساوي x هاد 27 خصها تعريه تحيد ليه ديك المظله وهاد العبد هذا اللي هو 2 الشبح اللي ما كيبانش دونك غنهزو فوق راسو سيتادير x عريان كيساوي 27 غنهز فوق راسو الخادم يعطيه قيمه 27 على بويسونس 2 ديرها في الكالكول ديالي سي 729. واش هاد لا سوليسيون نعتبرها ولا ما نعتبرهاش غنشوف واش كتنتمي لونسومبل دو ديفينيسيون ديالي من صفر بلس انفيني puisque 729 appartient à 0 plus infini donc راها سوليسيون حقيقيه donc la solution c'est 729. وننتقلوا لاخر اكزامبل 9 ونمشيو ننتقلوا لدرنيير اكزامبل اللي كيقول x على بويسونس 5 est égal la racine de 3 de 2. شنو غنشوفوا عاوتاني l'exposant pair ولا امبير فردي دونك اكس واش يقدر يكون بوزيتيف و نيجاتيف او ميم طون ولا غير بوزيتيف ولا غير نيجاتيف. غنشوف لو ريزولطا عندي هنا سي ان نومبر بوزيتيف دونك اكس راه سيغمون عمره ما يكون نيجاتيف. علاش نيجاتيف على بويسونس 3 سيبوزون عندنا على بويسونس 3 بحال على بويسونس 5 غير باش نبسطوا الحساب على بويسونس 3 الموان في الموان يعطيني بلس ولكن هاد البلس في الموان غتعطيني موان وانا عندي الريزولطا بوزيتيف دونك ما عمره غادي يكون نيجاتيف سكيل في اكس نديرو في بالي بان خصني نلقاه بوزيتيف. شنو عندي هنا ايكيفالون كوا انا عندي اكس على بويسونس 5 بغيت غير اكس شنو غندير اكس مسكين هز 5 فوق راسو زعما قيمو دار لي فالور ولكن حنايا مالوغوزمون ما بغيناش اكس على بويسونس 5 بغينا غير اكس يعني غيتخلى عليه وغيرجع عاوتاني 5 عبدو خماس هز المظله عند من عند هاد الريزولطا هادي دونك اكس ايكال لا غاسين دو 5 هو رجع عبد ديال من ديال هاد الريزولطا هادي ديال لا غاسين كوبيك ديال 2 ايكيفالون كوا نبسط هادي نختزل هاد لي دو غاسين نضرب 5 فوا 3 هادشي درناه في فونكسيون غاسين انيان دونك اكس ايكال 3 فوا 5 سي 15 وغتبقى ليا غاسين وحده لا غاسين دو 15 دو 2 شنو كيبان لكم بوزيتيف قلنا لكم غنلقاو الريزولطا بوزيتيف دونك اس ايكال لا غاسين دو 15 دو 2 وهكذا غنكونوا سالينا لا ريزوليسيون ديال لي زيكواسيون. هادو امثله بسيطه وسهله الفهم ديال ريزوليسيون ديكواسيون لا اقل ولا اكثر باش غير تاخذوا لي باز نيسيسير. اما التمارين اللي غتلقاو في كونترول دوفوار ولو جور ديكزامان مختلفين على هادو وكيف العاده راني جمعت لكم التمارين المعمقه واللي فيهم لي تكنيك ولي بيج ديال لا ريزوليسيون دي زيكواسيون في جروب لاصق استعملنا فيهم لي زيدونتيتي روماركابل ا بلس بي او كاري ا موان بي او كاري a au carré moins b au carré, a plus b le tout à la puissance 3 et a moins b le tout à la puissance 3 واستعملنا فيهم كذلك trinôme de second degré ax au carré plus bx plus c est égal à 0 ou le calcul del discriminant delta et finalement la division euclidienne du polynôme. هادشي كامل غنشوفوه في جروب اللاصق. غتوقفوا لا فيديو هنايا وغنتقلوا كاملين بين الماط فاميلي من طنجه للقويره الى جروب اللاصق ونشوفوا فيه هاد المسائل كاملين في لا ريزوليسيون ديكواسيون. اللي مازال ما انضم لينا سهل صيفط ليا كلمه اللاصق عبر الجوال. والان هيا بنا سنعود بعد قليل. ورجعنا لكم جروب اللاصق. شفتوا لي زيكواسيون محطوطين تما مستحيل يطيحوا لك لا تكنيك باش انك تحل كل وحده فيهم لو جور ديال كونترول دوفوار اكزامان الى ما ديجا خدمتي بحالهم ولكن دابا خدمناهم اونصومبل. ما تخافوش اي ايكواسيون تحطات لكم لو جور دو دوفوار كونترول اكزامان غاتاتاكيوها. والان ناتاكيو لا دوزيام بارتي في الحصه ديالنا وهي لا ريزوليسيون دي ليكواسيون. ولكن قبل منها غنمشيو للاستراحه. موضوع الاستراحه وقفه ضيوف الشرف نكتشفوا من بعد القرعه. في فخ غريب وقعنا في عالم الأرقام ضعنا كيف الخروج من أين الطريق عالم غريب المعالم نواجه الأخطار نقاوم 20 36 19 20 الثانوية التأهيلية غمات غمات الحوز
أو 36. ثانوية القاضي عياض، شارع فرحات حشاد، طريق المسبح تازة الجديدة بمدينة تازة. ال 19. ثانوية أبو الطيب المتنبي بحي الازدهار مدينة مراكش. موضوع الاستراحة وقفة على الآية القرآنية ورفع أبويه على العرش واللي جات في سورة يوسف اللي درتو العام فايت في السيزيام. كيقول الله سبحانه وتعالى ورفع أبويه على العرش. هنا المفسرين انقسموا ووقع واحد النقاش وجدل على هذه الآية القرآنية. كيقول لك علاش قال الله سبحانه وتعالى ورفع أبويه وما قالش ورفع والديه على العرش. هنايا كيجيو مفسرين تيقول لك اودي ملي كنقولوا الا قلنا رفع والديه، والديه اشتقت من كلمة ولادة. شكون اللي عنده الولادة، الأب أم الأم؟ الأم هي اللي عندها صفة الولادة. لذلك ملي كنقولوا والديه كنعنيو بها الأب والأم، لكن مع تغليب جانب الأم، أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. ولكن الله سبحانه وتعالى قال لك راه قال ورفع أبويه على العرش وما قالش والديه باش يقصد بها الأب والأم في نفس الوقت، لكن مع تغليب جانب الأب. علاش؟ دليلهم على ذلك أن الله سبحانه وتعالى ركز في سورة يوسف على نبي الله يعقوب بشكل مطلق وكامل، وما كانش هناك ذكر، ما جاش كاع ذكر الأم ديال نبي الله يوسف. تيقول لك علاش؟ لأنه هذيك ماشي الأم ديالو البيولوجية، وإنما أمه اللي ربعته، زوجة أبيه، وفي نفس الوقت خالته وأم إخوته الذين تآمروا عليه. فعلى داك الشيء ما قالش الله سبحانه وتعالى والديه على العرش، بل ورفع أبويه باش يعطي ويميز بأنه يغلب جانب الأب وما يغلبش عليه جانب الأم، لأنه ديجا هذيك ماشي أمه الحقيقية، إنما أم ديال نبي الله يوسف ماتت هي وهو صغير. ولكن هنا جاو مفسرين واحدين آخرين قالوا لهم أودي راه يقدر ما عناش بها الله سبحانه وتعالى الأب والأم ديال يوسف، وإنما الأب ديال يوسف والجد. والدليل ديالهم أنه في نفس الصورة، في سورة يوسف كاينة آية قرآنية كيقول فيها الله سبحانه وتعالى ليتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها من قبل على إبراهيم كما أتمها من قبل على أبويك إبراهيم وإسحاق. أبويك شكون؟ إبراهيم وإسحاق. شكون هما إبراهيم وإسحاق؟ هما الجدود ديال نبي الله يوسف. إذا كيقول لك هنا ودي راه واقيلا قصد بها الله سبحانه وتعالى نبي الله يعقوب وجد من الأجدود ديال نبي الله يوسف، هما اللي سجدوا ليه مع الإخوة ديالو. كذلك لاحظوا الناس بأنه في الآيات القرآنية اللي كيبغي الله سبحانه وتعالى يبين فيها طاعة الوالدين والإحسان إليهما كيقول كيستخدم كلمة الوالدين، مثلا وبالوالدين إحسانا، ما كيقولش وبالأبوين إحسانا، باش يغلب صفة الأم، أمك ثم أمك ثم أمك ثم أبوك. ولكن في آيات ديال الإرث، الآيات ديال الإرث أغلب ومعظم الآيات ديال الإرث كيقول الله سبحانه وتعالى الأبوين، ما كيقولش الوالدين. مثلا ولأبويه لكل واحد منهما السدس. واش قال أبويه باش يغلب جانب الأم، باش يغلب عفوا جانب الأب في الإرث، مصداقا لقوله سبحانه وتعالى وللذكر مثل حظ الأنثيين، باش يزكي هذه الصفة هذه وهذه اللقطة ديال للذكر مثل حظ الأنثيين، يعني تغليب جانب الذكر، يعني تغليب جانب الأب. المهم هنا وقع اختلافات الناس، كل واحد كيفاش كيفسر. المفسرين كبار واختلفوا على هذه الآية القرآنية على أبويه على العرش، وعلاش ما يقولش، وعلاش زعما ما تقالش والديه، كل واحد كيفاش فسرها. وإنما كيبقى العلم عند الله سبحانه وتعالى. احنا الحاجة الوحيدة اللي أكيدين منها مادام الله سبحانه وتعالى هو اللي قالها، إلا عرف أنه خص تقول أبويه باش يبين الروعة والبلاغة والدقة القرآنية المدهشة واللي كتحط كل حاجة في بلاصتها. نهاية الاستراحة كنحيو ضيوف الشرف الحاضرين معنا، الثانوية التأهيلية غمات بغمات الحوز، ثانوية القاضي عياض شارع فرحات حشاد طريق المسبح تازة الجديدة بمدينة تازة، وثانوية أبو الطيب المتنبي حي الازدهار مراكش. كنحييكم، كنقول لكم ما تنساوش لايك شير
كومونتير. ولا كنت اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش سبسكرايب وتفعيل الجرس، والاهم من هذا الشيء بانوا عندي في جروب اللاصق، صيفطوا لي كلمه اللاصق عبر الجوال، واللي ديجا فيكم صيفطها ليا تشوفوا في جروب اللاصق. سلام. وناتاكيو لا بارتي ريزولوسيون دي ليكواسيون. ولكن قبل ما ناتاكيو هاد البارتي هادي بغيت نشير لواحد الملاحظه هادي في لي زينيكواسيون المتراجحات. كنخدموا في لي زيكواسيون كنخدموا بايغال شي حاجه كتساوي شي حاجه، كنقلبوا على لانكوني. بالنسبه لي زينيكواسيون كتكون عندنا هاد الاشارات سوبيريور او ايغال، انفيريور او ايغال. بزاف منكم اللي دائما كتوقع لهم واحد اللخبطه في هاد سوبيريور و انفيريور، كتلف عليهم. كاينه ميثود اللي عارفها تبارك الله، اللي ما عارفهاش ها هي. سوبيريور باش كنعقل عليه هو اللي هكذا ياك، كنمشي كندير ليه الشرطه كندوزها ليه هنايا. هاي شنو كيبان لكم بحال ست، بحال هاد ست ناعسه، دونك هو ست. انفيريور ندوز ليه عاوتاني الشرطه كيما دوزت الشرطه لهذا، ندوز ليه هو الشرطه كيولي بحال هكذا. شنو بان لكم كيشبه الكات ناعسه. شكون اللي كبير ست ولا كات؟ ست سوبيريور ا كات. دونك هذا اللي هكذا وندير له الشرطه يبان لي بحال ست ناعسه لهاد الجهه راه هو سوبيريور، واللي درت ليه الشرطه لهاد الجهه وبان بحال كات راه هو انفيريور. صافي هاد المسمار وطرقناه. حلو حلو. ايوا حربش شي واحد غلط اللي مازال فيها. كنبرينتي وناتاكيو بروميير ان ايكواسيون. قال لك x à la puissance 3 plus 2 supérieur ou égal à 6. غنبداو شنو كنديرو؟ كنحولوا لي نومبر لهاد الجهه ونخليو x ديالنا لي انكونو لديك الجهه. دونك اون x à la puissance 3 plus 2 supérieur ou égal à 6 équivalent quoi x à la puissance 3 plus 2 كترجع لهاد الجهه غتولي moins 2. 6 moins 2 c'est 4. très bien. هنا رجعنا عاوتاني بحال ليكواسيون. شنو ديما عندي ملي كيكون عندي x à la puissance شي حاجه كنشوف بروميير شوز ليكسبوزون ديالي واش بير ولا امبير، والريزولطا واش بوزيتيف او نيجاتيف. اشنو عندي هنايا 3 سي امبير و 4 بوزيتيف، دونك سور اي سيغتان هاد اكس ما يمكنش يكون نيجاتيف. علاش؟ لانه ليكسبوزون امبير فردي، من موان في الموان تيعطي بلس، والبلس في الموان غيبقى يكون دائما موان. الوغ هنا الريزولطا عندي بوزيتيف، دونك غنعرف بانه الاكس ديالي راه بوزيتيف. soit x la solution de l'inéquation x à la puissance 3 supérieur ou égal à 4 alors x est positif. مفاهمين عليها؟ دونك شنو عندي هنا x à la puissance 3 supérieur ou égal à 4 équivalent quoi؟ انا بغيت غير x ديالي، دونك شنو غندير؟ x راه هاز هنايا واحد 3 واحد العبد عطاه قيمه وهزو فوق راسو، وانا مالوغوزمون بغيت غير x عريان، دونك x بوحدو غيرجع هاد العبد هذا اللي مبرع ليه هنايا غيرجع للمهنه ديالو الاصليه يهز المظله. دونك x supérieur égal à la racine de rond 3 de 4 دو اس شنو هي؟ دونك لونسومبل ديال لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديالي راه هي لي زيكس اللي عندهم القيمه supérieur ou égal à la racine de rond 3 à 4 c'est-à-dire من la racine de rond 3 de 4 vers plus l'infini. واش نسد هاد المجال في جهه نسدو لهاد الجهه جهه لا راسين دو 3 4 ولا لا؟ وي. علاش؟ حيت عندي x انفيريور او ايغال، عندي ليغاليتي، دونك داخل هذا في هذا الدومين هذا، وكان ما كانش داخل غيكونوا كيشوفوا دوك المعقوفات لهاد الجهه. كنبرينتي دوزيام اكزامبل. عندي x على بويسونس 5 supérieur ou égal à 1024. directement on a x à la puissance 5 équivalent supérieur ou égal à 1024 équivalent à quoi؟ بغيت غير x ديالي بوحدو، دونك غيرجع هذا الخدمه ديالو الاصليه هو عبد هز المظله. دونك supérieur égal à la racine de rond 5 de 1024 équivalent à quoi؟ x supérieur égal à quoi؟ غنمشي انايا شنو عندي هنايا لو رون فيه 5، غنبدا انايا غنهز من 2 وانا طالع نشوف 2 على بويسونس 5 واش غتخرجني، ما خرجتنيش. نشوف 3 على بويسونس 5 في الكالكول ديالي بقى الناس. درنا 2 على بويسونس 5 ما عطاتناش هاد 10024، درنا 3 على بويسونس 5، درنا 4 على بويسونس 5 ولقيناها كتر. دونك باش نعوض 1024 ب 4 على بويسونس 5، عندي لو رون ليكسبوزون كيتساواو، طير عليا المظله، ما نهز عليك ما تهز عليا، حنا مساويين. دونك ايكيفالون اكس سوبيريور ايغال
4. Donc S quoi هي l'ensemble ديال لي سوليوشن ديال هاد لينيكواسيون راه هي جميع لي زيكس اللي القيمه ديالهم من 4 فيغ بلس لانفيني. 4 حاضره ولا ما حاضراش كنشوف هنايا عندي سوبيريور او ايغال، دونك 4 غتكون حاضره وغندير لهادو هكذا، وكان ما حاضراش كانت عندي ستريكتومون غيكونوا كيشوفوا لهاد الجهه سيتادير 4 ما كايناش. ونمشيو دابا للتخوازيام اكزومبل. عندي x على بويسونس 6 سوبيريور ستريكتومون ا 64. دائما كنشوف ليكسبوزون بير ولا امبير. 6 سي بير، الريزولتا بوزيتيف. واش كاينه احتماليه ان هاد x يكون مثلا غي موجب او لا غي نيجاتيف او لا بجوج بهم ميم طون؟ شنو قلنا ملي كيكون ليكسبوزون بير؟ راه الاكس كيحتمل يكون ميم طون بوزيتيف وميم طون نيجاتيف. عطينا المثال ديال 2 على بويسونس 4 مثلا، 2 على بويسونس 4 و موان 2 على بويسونس 4. 2 على بويسونس 4 هي 2 على بويسونس 2، 2 فوا 2 4، 2 فوا 2 4، 4 في 4 16. موان 2 دابا، موان 2 فوا موان 2، الموان مع الموان سي بلس 4. موان 2 مع موان 2 سي بلس 4. 4 فوا 4 16. دونك لقينا بانه 2 على بويسونس 4 و موان 2 الكونجوغي ديال 2 موان 2 عطانا الميم ريزولتا. سكيل في اتونسيون ملي كيكون ليكسبوزون بير والريزولتا بوزيتيف راه كاين احتماليه يكون الطرفين. سكيل شنو كندير باش انا نهني راسي؟ كندير لا فالور ابسولو، لا فالور ابسولو جوج البارات ملي يكون ليكسبوزون ديالي positif. Donc, la valeur absolue de x à la puissance 6 est strictement supérieure à 2 à la puissance 6. 64 هي 2 à la puissance 6. عاوتاني تقول لي الاستاذ منين جبتيها؟ باش غنعرفها؟ ساهله، منين جبنا هادشي درنا في الفاكسيون غاسين انيام. شنو عندي هنايا؟ عندي x à la puissance 6. دونك هاني لقيت بعدا à la puissance 6. شنو غندير؟ غنبدا عاوتاني الارقام من جوج، ما نديرش واحد حيت راه باين واحد. 1 على بويسونس 6 راه ما كتساويش 64 كتساوي 1. كنبدا ب 2 2 3 4 كيما درنا هنا 2 3 4 حتى لقينا 4 حتى هنايا عاوتاني 2 على بويسونس 6 لقيتها هي 64 صافي ما نمشي فين. دونك ايكيفالون كوا لا فالور ابسولو ديال x سوبيريور ستريكتومون ا 2. وهنايا غنتبعو مزيان شنو كنا شفنا في لي زيكواسيون ملي كنلقاو لا فالور ابسولو ديال x ايكال 2. قلنا بانه ايكيفالون كوا؟ ايكيفالون راه x نقولوا كيساوي 2 و موان 2. واحد الباره كتمشي مع 2، واحد الباره كتمشي مع موان 2. مي الا كان عندي سوبيريور شنو كنديروا؟ كنقولوا راه x كنحيد واحد الباره كنعطيوها لهاد 2 كنقولوا دونك x سوبيريور ا 2 هاد لا فالور اللي عندي، و x مالو inférieur à moins 2. اوكي دونك واحد الباره كتمشي مع هادي، دونك x supérieur à 2 ou x inférieur à moins 2. حلو حلو. ايوا حرر باش شي واحد غلطني مازال فيها. كنبرينتي دونك شنو عندي هنايا باش نلقى لونسومبل ديال السوليوشن؟ عندك x او ميم طون راه كبر من 2، قال لك يقدر يكون كبر من 2 ها هو من 2 فيغ بلس لانفيني، وفي نفس الوقت او اكس غادي يكون انفيريور ا موان 2. اوكي في نفس الوقت يقدر يكون سوبيريور ا 2 وفي نفس الوقت يكون سيتادير كوا دونك اس ايكال كوا هاد القيم كاملين حتى لهنايا موان لانفيني حتى لموان 2، موان لانفيني حتى لموان 2. نقز هادي ما كايناش، ما محقلياش الشرط ديال لا سوليسيون. اونيون اتحاد، دونك هاد الطريف هذا اتحاد هاد الطريف هذا. اونيون شنو؟ من 2 فيغ بلس لانفيني. هذه هي لونسومبل ديال السوليسيون ديال لينيكواسيون ديالي. ونمشيو ليكزامبل سويفون. وناتاكيو دابا كاتريام اكزامبل. عندنا x moins 2 le tout à la puissance 8 supérieur à strictement de 256. شنو عندي عاوتاني؟ نشوف ليكسبوزون بير ولا امبير. ليكسبوزون بير، دونك ليكسبوزون بير الا بغيت نكونتيني الحل ديال لينيكواسيون ديالي خصني ندير لا فالور ابسولو. تري بيان. دونك x moins 2 le tout à la puissance 8 supérieur strictement à 256 équivalent la valeur absolue ديال x moins 2 le tout à la puissance 8 est strictement à
256. Très bien. Équivalent quoi? شنو ندير هنا؟ أنا باغي x moins 2. ما بغيت لا لا valeur absolue لا l'exposant 8. نتخلص بعدا من l'exposant 8. عندك x moins 2 هزها فوق راسو عاطيها قيمة. للأسف غنتخلاو على هاد القيمة هادي وغير رجع خماس وهز المضلع عاوتاني. دونك supérieur strictement quoi à la racine de rang 8. De rang 8 de quoi? De 2 à la puissance 8. بلا ما نسمع شي واحد يقول لي أستاذ كيفاش عرفتي 2 على بيسونس 8 هي 250. وراه عاوتاني غنبداو من 2 3 4. شنو عندي هنا؟ الغون فيه 8. غنبدا نشوف 2 على بيسونس 8 واش غتعطيني 256 في الكالكولاتريس. ما عطاتنيش نمشي ل 3 على بيسونس 8 وهكذا دواليك. بدينا حنا ب 2 على بيسونس 8 عطاتنا 256. تري بيان نعوضوها بها. دونك ايكيفالون على لا فالور ابسولو دي x moins 2 supérieur strictement à 2 لو غون كيساوي الاكسبوزون. طير عليا مضلع ما عندي ما ندير بها بحالي بحالك. دو كوا كما شفنا في المثال السابق. دونك بغيت نحيد لا فالور ابسولو دو باغ. واحد لا باغ غتعطيني هاد الريزولطا اللي عندي ولا باغ الثانيه تعطيني الريزولطا الاولى. هاد لا باغ الاولى غتعطيني supérieur دو x moins 2 et supérieur strictement à 2 ou x moins 2 اشنو inférieur. très bien. هذيك supérieur وهذيك inférieur حيت عندنا une équation inférieur à moins 2 équivalent quoi x هاد moins 2 غترجع لهاد الجهه plus 2 2 plus 2 c'est 4 donc x supérieur strictement à 4. بالنسبه ل x moins 2 هاد moins 2 غترجع لهاد الجهه غترجع هي 2 moins 2 plus 2 c'est 0 donc x strict ou x est inférieur strictement à 0. شنو عندي هنايا باش نشوف لا سوليسيون لونسومبل الدومين ديال لا سوليسيون؟ خص x او ميم طون يكون supérieur strictement à 4. ها هو supérieur strictement à 4 غادي من 4 vers plus l'infini. وفي نفس الوقت يكون x inférieur strictement à 0. دونك شنو غناخذ هنا؟ غناخذ هاد البلاصه هادي اتحاد هاد البلاصه وما ناخذش هنا. دونك اس تيغال من موان لانفيني حتى لزيرو. شنو درت لهاد المعقوفه؟ علاش ما ضميتش زيرو وعطيته بالظهر؟ حيت عندي ستريكتومون كنبرينتي اونيون ديال من 4 حتى بليس لانفيني. ها هي 4 بليس لانفيني عاوتاني 4. علاش عطاتو المعقوفه بالظهر؟ حيت اصلا عندنا ستريكتومون ما داخلش هو وكان كانت عندنا او ايكال ديك الساعه ما تعطيش بالظهر وتضمو حتى هو. ونمشيو دابا اكزامبل 5. عندنا x à la puissance 5 inférieur strictement à 0. نمشيو عاوتاني ليكسبوزون ديالي بير ولا امبير. امبير 5 امبير. دونك قال لك ودي غيكون نيجاتيف. لا ريزولطا غتكون نيجاتيف. ها هي inférieur strictement à 0 نيجاتيف. دونك واش x كيحتمل يكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا لي دو ان ميم طون؟ ما عمرو ما يكون بوزيتيف بعدا. علاش؟ لانه x على بيسونس شي حاجه هو بوزيتيف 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 كما بغا يكون سوا هذا بير ولا امبير. دونك ما غاديش يكون يمكنش يكون انفيريور على زيرو. سكيل في راه x اوتوماتيكمون اي سيغمون غيكون نيجاتيف باش يعطي لو موان في لو موان بلس والبلس في لو موان غتعطي موان وراه الموان inférieur strictement à 0. Donc soit x la solution de l'inéquation x à la puissance 5 inférieur strictement à 0, alors x est négatif, c'est-à-dire x غادي يكون inférieur strictement à 0. Donc S l'ensemble ديال لي سوليسيون شكون هي موان لانفيني حتى صفر. هادي ما درنا فيها لا حساب لا والو. اوكي من موان لانفيني حتى 0 ما غاديش ناخذ 0 حيت ستريكتومون. نمشيو l'exemple 6. عندنا la racine de rang 6 de 2x moins 2 moins 3 inférieur strictement à 0 inférieur strictement à 2 pardon. غنمشيو اول حاجه نحدو الدومين دو ديفينيسيون هو الاول عاد نقلبوا على لا سوليسيون باش في الاخر ملي نلقاو لا سوليسيون نشوفوا هاد لا سوليسيون واش كتوافق الدومين دو ديفينيسيون ولا لا. ما بداخل لا غاسين ديما بوزيتيف كيتبوزا وما عمرو يكون نيجاتيف باش يكون سيف ويخرج لنا مضله ما تشد لا شمس لا شتا. دونك خص يكون x appartient à domaine de définition est égal quoi est égal 2x moins 3 c'est خصو يكون
كيتبوزا يكون بوزيتيف سوبيريور ايكال ا 0. ايكيفالون اكس غنحولو موان 3 لهاد الجهه غترجع بلس 3 وغنحولو لا ملتيبليكاسيون لا ديفيزيون غتولي 3 sur 2. تري بيان. نرجعو ليكواسيون ديالنا اي اون لا راسين دو رون 6 de 10x moins 3 inférieur strictement à 2 équivalent à quoi. حنا كنقلبوا اولا نحيدو هاد لا راسين هي الاولى. شنو عندنا؟ خصنا نعريو هاد 2x moins 3 خصو يتخلى على الخادم ديالو. شكون اللي غيحيد ليه الخادم ديالو؟ هو هاد 2، هو هاد السيد لو متر العادل اللي غيهز 2، غيهز هاد 6 هادي هاد العبد وهاد الخادم ويعطيه قيمه ويحطو فوق راسو. دونك 2x moins 3 هو عريناه من الخادم ديالو inférieur strictement à 2 à la puissance 6. équivalent quoi غنحولو كلشي لهاد الجهه هادي. دونك x inférieur strictement quoi 2 à la puissance 6 غنحسبها بالكالكولاتريس ديالها غتلقاها 64 moins 3 غترجع لهاد الجهه غترجع بلس moins 3 باردون غترجع لهاد الجهه غترجع بلس 3 و لا ملتيبليكاسيون الا مشات لهاد الجهه غترجع ديفيزيون. دونك لو تو سور 2 غنحسبها هي 67 sur 2. باش نلقى لا سوليسيون شنو عندي؟ قالك خص x يكون inférieur à 67 sur 2 و au même temps خصو يكون خصو يكون supérieur ou égal à 3 sur 2. هادي راها لا سوليسيون وهادي اللي كتخلي هاد لينيكواسيون ديالي معرفه في الماط. دونك غادي نبدا. خص au même temps x يكون inférieur supérieur ou égal à 3 sur 2. ها هي 3 sur 2 من 3 sur 2 vers plus l'infini وفي نفس الوقت يكون x inférieur strictement à 67 sur 2. ها هي 67 sur 2 يكون x inférieur ليها، يعني من هنايا يكون inférieur à 67 sur 2 وفي نفس الوقت يكون supérieur strictement à 3 sur 2. شكون هما لي زيليمون اللي كيحقوا لي هاد الشرطين بجوج في نفس الوقت؟ هي هاد القطعه هذه المشتركه، هي من هنا حتى لهنايا. هاد لي زيليمون اللي كاين هنا هما الوحيدين اللي كيحقوا لي الشرطين معا او ميم طون هما supérieur à strictement à 3 sur 2 au même temps inférieur à 67 sur 2. دونك شكون هما؟ هي القطعه من 3 sur 2 حتى ل 67 sur 2. كومبرينتي؟ وكيف العاده هادو امثله بسيطه على لي زينيكواسيون. اما اللصق ديال لي زينيكواسيون اللي كيتحط في لي كونترول لي دوفوار او ليكزامان كيف العاده جمعت لكم في جروب اللصق استعملنا فيهم لي زيدونتيتي روماركابل a plus b au carré a plus b à la puissance 3 l'étude du signe de polynôme ax au carré plus bx plus c والكالكول ديال discriminant دلتا اي dressage de tableau de variation. المات فاميلي من طنجة للقويره. هيا بنا الى جروب اللصق. ما تنساوش الحصه سالات لايك شير كومونتير، واللي فيكم اول مره كيزور القناه سبسكرايب وتفعيل الجرس. هيا بنا. سلام.